الو. الو. اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هو الطفلة دي مأدبة كراكي. نور تيك توك والله بالزعيم، نور نور. يعطيك الخير والعافية. وينك انت مريضه؟ والله لي اسبوع وانا عم بنتظرك لتجي، يوم اللي انت اجيت انا تعبت. حوجي يا نافي خيتي، سلامة راسك. الله يسلمك. وراكي في السبيطار ولا في البيت؟ انا موجودة في البيت. ها نجيب زوج حبات بيض ونجي نطلع عليك من بعد، تاع براك ولا تاع dinde ولا شو هذا؟ سلامة راسك. من بعد قلت لك نجيب بيضات ونجي نطلع عليك. بدك تعطيني بيض؟ ها نعطيك بيضات، ويعني احنا عندنا المريض كي يكون مريض يدوا حبات بيض تاع دجاج ويروحوا يطلعوا عليه، يعني عند المريض يعني يزوروه. كيف بدك تجيب له بيض يعني ما بيعطيك؟ احنا عندنا في الجزائر المريض يعطوا غير البيض، ما يعطوا حتى حاجة. لا انا اذا جيت تركنا مثلا ما بجيب بيض، ما بحب البيض. انت شو تحبي التفاح؟ تعال انت بس بتكفي. غير انا نكفي. لا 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 لا، انا توني تذكرت قالوا لي بالجمعة ها؟ لما غاب رجع على التيك توك ما ترك وحده ما اخذ رقمها. لا لا لا، انت الوحيدة اللي عندي رقمك يعني. مش رجعت يعني فيك انحرام؟ لا لا لا، انا كنت امزح فقط يعني. إيه، انا وياك في ملاقعات يعني، ما نقدر نخدعك. يا حرام. كيف كان اليوم؟ اليوم منيح يعني، خاصة غير انت برك. كيف كان التيك توك معك؟ تاكوك منيح والله، ما شاء الله تبارك الله. ما فتح فوبيا؟ فوبيا ما شفته والله. ما فتح؟ ما جاش، ما شفتوش. okay، رح تطول تفتح اليوم ولا حتكسر من وقت؟ لا مازال شوية نقعد مع خاوتي ومع احبابي، وراهم متوحشيني وراني متوحشهم والله. ايه والله اشتاقوا لك. يعني كل الوقت يسألوا. وانت يا تجي ولا ما تجي؟ لوين بدي اجي؟ يعني تبعثي لي الاسد اللي يسالوا لك يعني. والفرفس اللي اعطيتك اياها من شوي هيدي شو؟ وراي الفرفس انا ما عطيتيني حتى رفيس، انا ما عطيتيني ولا شيء. امبارح اعطيتك فرفس أو لا لا خيتي بعثي لي السبعة تاعي ومن بعد سهل. اعطيتك فرفس. يا حاو. والله ما شفتني؟ والله ما شفتك. انت طلعت. ما شفتكش، كنت طالع مع واحدة جميلة يعني كي بعثتي لي الفرفس. ولا كنت عم تحكي. انا حسبت كنت مع واحدة جميلة ما نشوفوا الفرفس. انا لا، انت كنت عم تحكي وبعثت لك فرفس. والله ما شفته يا حياتي. هيك لكن مش معبرنا. ها؟ كيف وحده حلوة مش معبرنا؟ لا لا لا، انت الحلوة وانت الجميلة وانت العاقلة وانت القليلة، وانت القليلة في البقر يقول لك تنطح ولا تسك. والله انت مشكورة كثير، انا نحب نمزح معاك. انت مشكورة كثير على اللي سالتي عني وتحيرتي عني، والله ان شاء الله نرجع لك خيرك ان شاء الله باذن الله، يعطيك الخير والعافية. وان شاء الله انا حاجة واحدة يعني اللي ما نقدر نضمن لك فيها، ممكن نقدر نخدعك لكن ممكن ما ننسى خيرك. تخدعني يعني. ها؟ تخدعني يعني. يعطيك العافية والله يشافيك ان شاء الله. الله يحفظك. هاي خليتك على خير، تصبح على خير واحلام جميلة سعيدة هادئة هانيه ان شاء الله. باذن الله. بعدين كي كمل ال live نتصل فيك نسال عنك عن اخبارك يعني. تمام ان شاء الله. تمام شكرا. مع السلامة. شكرا. يا جماعة ها قلتوا لي عيط لها، انا عيطت لها ما سيدي، وانا ما درت لا mute لا mute لا والو. ها الحمد لله. ها.